السلام حبايبي. المهم غادي ندير معكم واحد الشهيوه خفيفة ظريفه، خليكم معايا. كما كتشوفوا هنايا عندي la sauce ديال مطيشه. المهم مطيشه حكيتها ودرت فيها بصله والقزبر، غادي ندير عليها التوابل. هنايا عندي التوابل غادي نضيفها هكا هنايا على la sauce ديال مطيشه. هنا عندي الكفتة. المهم هنايا طابت عندي la sauce، هانتوما كيف كتشوفوا بحال هكا. عندي هاد السباكيتي هذا غادي نصاوب به بالكفته. المهم عملت له بحال هكا، هانتوما السباكيتي. دابا غادي نخوي عليه la sauce، هانتوما هنايا هكا صافي. دابا ديتها للفران، خشيتها في الفران، نصبر عليها تطيب وغادي ندينها معكم الشيوه ديالي. هانتوما بعد ما خرجته من الفران كيفاش جا. دابا غادي نعمل ليه كيسو ها هويا. المهم دابا خرجته من الفران هانتوما، درت عليه كيسو، هانتوما كيسو ديال البيتزا بحال هكا.